السلام عليكم، السلام عليكم الناس اليوتيوب. هذه c'est la deuxième vidéo، سمحوا لي ندير فيها deuxième vidéo. هذه مادام يروح يدومس فيديو خفيفة الجونوال نتاع اليوتيوب، الجونوال تاع اليوتيوب. عرفتوه شكون؟ اسمه تاع ستراسبورغ، ماشي جونوال تاع اليوتيوب، جونوال تاع ستراسبورغ. هذه فيديو ليك، spécialement ليك. درت لك فيديو من قبيله، j'espère فهمت ال titre نتاعها. ال titre نتاعها شويه حابس مع ال français. مبروك عليك العود، هم القوا لك ال compte تاعك، donc la matière grise تاعك اللي عندك شويه هذيك راح يكملوها لك الجماعه هنا ب la fermeture تاع ال compte تاعك، فهمت؟ روحوا معاه غير بالعقل يا جماعه، تغلقوش ال compte. المهم تسمع لك هذه اغنيه و j'espère تفهمها. بالي تسمع شابة خيرة وشابة ريميتي وشابة باش شابة زهوانية. نتبع لك الاغنية هذه، جاب ربي ان شاء الله تفهمها، ان شاء الله تفهمها. اصبر علي، اصبر، connexion. قسيح شوف عينيه ما بين شفارو، في النظرة شحال قبيح كل يوم يكبر في جارو. وجهو دايما صحيح ما يتبدل مكوي بجمارو، ضرب عليه البريح في السواق وجابوا له خبارو. كل ما يعطل يطيح من فعاله وظلام نهاره، اللي زرع الريح كل يوم يحصد غير نهاره، كل ما يعطل يطيح من فعاله وظلام نهاره. اسمع، عمر راسك، عمر عمر راسك ما هو فارغ، عمرو عمرو بالاغنيه هذه. قاري صورة سبيح كي العالم خارج من دارو، داخل بلاد سريح بين الأمة ما فاق بعارو. نعاودها لك، نعاودها لك، هذه مليحة مليحة. قاري سبيح، اسمع اسمع اسمع، نعاودها لك. تسبيح كي العالم خارج من دارو، داخل البلاد سريح. داخل بين البلاد سريح. الأمة ما فاق بعارو. اسمع اسمع، عمر راسك، وكلوا وكلوا. انت تقول عبد مليح، رد بالك مسموم ضفارو، ونصبة فيه دريح يا الغافل باعد صوارو. الحاسد لا تعنيه لا تعاند حبال افكاره، ما بغى حد يساميه حد ما حب يعطيه كارو. الغيرة تبان عليه دي بحيلي خارج من غارو، شكون يسأل عليه ما بقى له حبيب وانا جارو. نصبها جيه وجيه في كل مضرب يشعل نارو، هو فيه ما يكفيه هكذاك ويشتكي ضرارو. لكن سيرو خليه راه ربي يعلم بسرارو، اللي خلقو يهديه ما يدوم في الواد غير حجارو. اللي يزرع الريح كل يوم يحصد غير غبارو، كل ما يعطر يطيح من فعلو وظلام نهار. J'espère فهمت الأغنية هذه ولا فهمتهاش ولا تحفظها ولا تحفظها، تسلك بخير، ما يبقى في الواد غير أحجاره. هيا السلام عليكم.